أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. नमाज वितर की तीसरी रकात में पढ़े जाने वाली दुआ यानी दुआए क़ुनूत सीखेंगे तजवीद के साथ। अल्लाहुम्मा इन्ना अल्लाहुम्मा इन्ना अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक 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 अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक वनस्तगफिरुक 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 अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक वनस्तगफिरुक वनु'मिनु बिक वनु'मिनु बिक वनु'मिनु बिक वनतवक्कलु ونتوكل ونؤمن بك ونتوكل عليك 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 ونؤمن بك ونتوكل عليك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير عليك الخير عليك الخير ونثني عليك الخير ونشكرك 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 ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ولا نكفرك ولا نكفرك ونخلع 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 ولا نكفرك ونخلع ونترك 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 ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك من يفجرك من يفجرك اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد لك نصلي ولك نصلي
ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونسجد وإليك نسعى ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى وإليك نسعى ونحفد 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 ونرجو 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 ونحفد ونرجو رحمتك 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 ونخشى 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 ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك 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 إن عذابك إن عذابك إن عذابك بالكفار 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 ملحق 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 ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق